صدفة ضياء الميالي، الشاعر الجميل ضياء الميالي. بس بعد صدفة ثانية، فهد نور يطلب فلوس. هذا ما طلب، لا، ثاني ضياء العلم. يا ناس يا عالم، هذا المطرب اطلبه شال ال poster مالته على مود لا احكي عليه. لا، انت اطلبك فلوس. هنا ضم الصورة. فهد، انا لك اطلبك. هذا سوى بيك بالساحة هذا مو عيب. هذا اخذ من عندي السيارة وقال اعطيك فلوس وباقي السياره، وباعوه هو واخوته. هذول عائلة حرامي. zoom zoom style. يحتاج zoom. وينك؟ واحد يلبس قاط ابيض 2017، ما تقول انت مصطفى فهمي. مبروك ضياء الحميد اجازه حمل سلاح، وهذا السلاح مالتي. حاليا في منطقتنا الجميلة اللي هي اسمها سوق مريدي، رائد الغالي في سوقي. يوميا بسوق مريدي ضيعوني تلقوني هنا. كلها صور طيور طائره. دعتي اشتاقتي لي، دعتي حنيت لي، من طعم شفتك يا مهر بوسمة تمنيتي لي، من دفوق العبد الروح عند المغرب ثنتين.